اجي تعرف اهم المحطات ديال الخط 9 والثمن ديالو. بالنسبة للخط 9 كيدير ال départ ديالو من القرية حتى للقامره القديمة، القامره القديمة عاوتاني حتى للقريه. غادي نبداو باول محطة، المحطة الاولى ديالو اللي هي كيبدا من القامره القديمة. من القامره عاود عاوتاني كيمشي حتى للسويسي، كيدوز على السويسي ديال الدراري الصغار والسويسي ديال الدراري الكبار. من موراها كيدوز على هيلتون، من مورا هيلتون كيدوز على تقدم، تقدم عاود عاوتاني كيدوز على ميني بارك، ميني بارك جبل الرايسي، جبل الرايسي كيدوز عاوتاني على الحي الصناعي وكيمشي نيشان حتى كيخرج l'autoroute. فاش كيخرج l'autoroute كيمشي حتى كيطلع مع البريبري، بريبري كيمشي نيشان حتى لسلا جديدة، سلا جديدة وكيمشي نيشان حتى القرية. القرية هي المحطة الاخرى ديالو، يعني هو ال terminus ديالو. وكما قلت لكم كيدير من القرية حتى القامره ومن القامره حتى القرية. بالنسبة للثمن ديالو هو 6 دراهم و50. وهذا الشيء اللي كاين، تنتمنى يكون عجبكم الفيديو. تهلاو.